السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم سهيل أو سفر عربك. طبعا اليوم نزلت دبي 2K17 وأخيرا قبل موعد اللعبة الرسمي تقريبا في يومين. اليوم زي ما تشوفون شاريها من الرياض. النسخة طبعا عربية. في كثير سألوني هل اللعبة بتكون بالعربي؟ يس، اللعبة بتكون بالعربي. راح نشوف الغلاف. هذه طبعا أول مرة أسوي انبوكسينج، فالوضع مريب شوي. طبعا سعرها عشان ما ننسى، سعرها اشتريتها تقريبا في 210 ريال او 220 يمكن تلقاها، و230 240 اقصى حد. فوق كذا لا تشتري اللعبه. عندنا في المقدمه زي ما تشوفون بروك ليزنر. للمعلوميه هنا يحتوي على جولدبرغ باك او نسخه جولدبرغ. طبعا راح يكون فيها تقدر انك تلعب في ذا جولدبرغ. راح يعطونك كود زي تقريبا بتاع البري اوردر. حلو بتاع هذا. على العموم الدبليو دبليو هذه اللوجو الرسمي مناسب لعمر 18 فما فوق. ما اعتقد احد يهتم لهذه الاشياء. سوبلك سيتي، مرحبا بك في سوبلك سيتي. او خلونا نفتحها اول شيء، افضل ان نفتحها فبناخذ وقت على اساس ان ما نفتحها. وين بنفتحها؟ زي ما تشوفون في القطاس الستيكر حق جولدبرغ، فاغلب الناس بيرمونه في زباله مع احترامي للمصاري. على العموم هنا عندنا الغلاف زي ما تشوفون. نكمل القرايه اللي ورا عشان يكون اوضح لكم. مرحبا بك في سوبلك سيتي. لعب جذاب والمزيد من الامور الاخرى. عش تجربه اللعبه دبليو الاكثر واقعيه على الاطلاق، تتضمن الاف الحركات الجديده والرسوم المتحركه والشجار. حلوه الشجار، الكواليس وداخل الحلبة وأكثر. سوبر ستارز ليجند دبليو NXT للوقت الحالي. مجموعة إنشاء قوية قم بإنشاء عالم دبليو خاص بك. كلام كبير. ماي كارير دبليو يونيفرس، محرك البرومو انجن. إضافة حلوة هالسنة. الموسيقى الصوتية من الشخص اللي سوى باف دادي اللي هو حق الساوند تراك هالسنة. ساموا جو، بروك ليزنر، AJ ستايلز، تكست أرابيك والفويس انجلش. طبعا اذا تبي تعرف اذا اللعبه بالعربي ولا لا، تاكد ان الكلام مكتوب بالعربي من وراء، فبالتالي كذا تعرف كيف ان اللعبه هل هي بالعربي ولا لا. نشوف الان السي دي، نشوف الشريط. الحاجه المهمه يا ساتر، هنا بنسوي تشويش. نسوي كذا. الله، مجموعه جولدبرغ، الكود وراها. طبعا اذا احد قفط الكود اتمنى انه ما يستخدمه، ما يصير يسوي حركات مو حلوه. NBA 2K17 كنوع من الدعاية متوفرة الآن. WWE 2K17 كتيب تقريبا فيه يعني بعض الحاجات تقدر تقول تعليمية، ما أتوقع أحد يقراها بشكل كبير. الشيء المهم السي دي هذا هو زي ما تشوفون WWE 2K17 اللعبة المنتظرة. تقريبا هذا كان كل الانبوكسينج. أتمنى إذا عجبك المقطع لا تنسى اللايك. اللعبة زي ما قلت انها تسربت الآن في الرياض، اتوقع في اغلب المحلات. فبنبدأ ان شاء الله من اليوم بالتختيم وبالشغل شروحات القائمة الرئيسية ومن هذا الكلام. فلا تنسى اللايك، الاشتراك في القناة اذا ما كنت مشترك. تغطية كاملة للعبة، ماي كارير وشغل وسلاسل وتخاتيم. تابعونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.